سلام سلام. واليوم وصفه ديال الكعاوي من ألذ ما يكون. غناخذوا معلقه ونص ديال التحميره، معلقه ديال الخرقوم، معلقه سكينجبير عامرة مزيان، نص معلقه ديال البزار، شوية ديال السودانية، معلقه ديال الكمون حتى هي عامرة، معلقه ديال القزبر حبوب، جوج عويدات ديال القرفه، ومعلقة ديال الحك مطيشه، الملحة حسب الذوق، وهنايا واحد 4 ولا 5 فصيصات ديال الثومه مع كاس لاروب ديال الزيت الرومية، ولا نقدروا نخلطوا من البلدية مع الرومية، ونص كاس ديال الماء. نخلطوا الكل جيدا. هنا الحمص عندنا امكانية يا اما نفسخوه يا اما نديروه هكاك بالقشور ديالو. بالنسبة للقزبر ومعدنوس استعملت 4 ديال المعالق كبار، وفي كوكوط كنديروا جوج بصلات، وكنديروا العطريه ديالنا اللي كنا مزجنا، وراس ديال الثومه، وواحد لتر ونص ديال الماء تقريبا اللي غيغطي ليا اللحم ديالي. من بعد نص ساعة ديال الطياب كناخذوا شوية من la sauce، وكناخذوا زلافه ديال الروز مع جوج زلايف من la sauce اللي كتكون عندنا بزايد. داكشي علاش درنا جوج بصلات، ما درناش بصله.